كثيرا لعلكم تفلحون. أحسنت جميل. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. سبحان الله. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. والله خير الرازقين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون. نعرة تكبير. والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. نعرة تكبير. قارئ رياض الدين صاحب. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين
فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين